هذا الفيديو حيخلص ببهدله. يعني عندي شي 50 متر بعد اوصل على الهوستل والمي باي. وبعد 20 ساعة طيران وصلنا من لبنان على البرازيل. ابريغادو. صباحو. هيدا هو الهوستل اللي انا قاعد فيه. اللي لاحظته بريو انه في كتير عرب هون، واكثر شيء بيشتغلوا بيعملوا سفايح، فعندهم هيك مثل عربات صغيره وبيبيعوا سفايح. انا اشتريت هيدي هلا، بس مش معموله من لحمه، معموله من باذنجان، طيب كتير. بالبلدان اللي ما فيني استاجر فيها موتور على طول هيك بكون يعني بحس حالي انه مقيد، لانه مش ساعة بدي فيني اروح، مش ساعة بدي فيني اجي. وتخيلوا انه هون بالبرازيل كمان واحد ما بيقدر يشتري خط تليفون. يعني هلا انا انترنت ما معي، لانه بده واحد شيء اسمه CPF اللي هو مثل الرقم المالي كرمال يقدر يشتري خط. قعدتنا طويلة بريو، وفي كتير مطارح رح نزورها، بس لأنه الطقس ما كتير مساعدنا فحنبلش بالشيء القريب. الميوزيوم اوف تومورو يلي هو متحف علمي صممه الارشيتكت الاسباني سانتياغو كالاترافا. المتحف تصميمه كتير فيوتشرستيك وحلو كتير. ومش بس الواحد بفوت وبيتفرج، لا في شاشات بكل ميوزيوم من خلالهم بيقدر يحضر فيديوهات تعليمية. وكيف ما الواحد برا بيلاقي اشياء معروضة من كواكب لمجرات لحركة تدفق المي بالمحيطات. واكيد هيدا المتحف مش لمين مكان، لانه بس بيحكي عن الساينسز والعلوم، فحدا اذا ما بحب هيدا المواضيع اكيد بيزهق. بس الاركيتكتشر والانتيريور ديزاين رائعين، وكيف وصلوا المعلومات للشخص عن جد بطريقة كتير ذكية وبتسلي. وبعدها كملت على شوجر لوف ماونتن، انا وجوزيف وجوان، اول لبنانيين بنتعرف عليهم بساوث امريكا، وان شاء الله ما يكونوا الاخيرين. شوجر لوف هو جبل كتير كبير بعلو 400 متر ودغري حد البحر، وبينطلع عليه بالتلفريك، وبتكلف تقريبا 100 ريال يلي هي تقريبا 25 دولار. واذا معكم اي دي جامعه، حتى لو ما كانت جامعه برازيليه، بيطلع لكم خصم 50%. وعلى راس الجبل في فيو بوينت بيطلع منظر بياخد العقل. ولانه البرازيل بمنطقه استوائيه، فواحد ما بيقدر يعرف اذا بدها تغيم ولا بدها تشاتر، فمهم كتير انه تنتبهوا، لانه اوقات بتطلعوا لفوق وما بكون مبين شيء ابدا من الغيوم. بعد لهلا منه عارف وين انا، يعني منه تبعني على الانستغرام، فحط لكم الانستغرام تبعي هون، تابعوني كرمال تشوفوا تفاصيل اكثر، وكل يوم بيوم مش عم بعمل. بس هلا بس اليوم حظنا بشع، على انه ليكوا الطقس كيف. اللي عم يسألني كيف البرازيل، رح فرجيكم شو الوضع. هيك مبرشة رحلتنا بالبرازيل. بهدلة ببهدلة.